Bonjour, bonjour tout le monde. Aujourd'hui c'est le samedi et je vous souhaite un bon week-end. Notre très important sujet aujourd'hui c'est les pronoms relatifs simples. Les pronoms relatifs simples. صباح الخير وصباح الخير لكم جميعا. اليوم هو يوم السبت وأتمنى لكم عطلة نهاية أسبوع جميلة. موضوعنا لهذا اليوم هو موضوع في غاية الأهمية وهو بعنوان les pronoms relatifs simples، ضمائر الوصل البسيطة. إذا les pronoms هي ضمائر، relatif هي الوصل، simple هي adjectif وهي بمعنى بسيطة. ولاحظوا هذا العنوان أنه كله في هذه الكلمات الأربعة كلها فيها اس، وهذا دلالة على أن الجملة في حالة الجمع، وهذا ما يسهل الأمور في قواعد اللغة الفرنسية بوجود اس في حالة الجمع. إذن les pronoms فيها اس، les فيها اس، relatif فيها اس، وsimple أيضا فيها اس. إذا ضمائر الوصل البسيطة. بما أننا استخدمنا كلمة simple بسيطة، إذا هناك مجموعة أخرى من الضمائر التي لا تكون بسيطة وإنما ممكن أن تكون مركبة، ولكنها ليست في مستوانا الآن. في مستوانا الحالي A.2 les pronoms relatifs simples مهمة ومهمة جدا جدا في تكوين جملة واحدة معقدة، ممكن أن نقول عليها معقدة. من أهم ضمائر الوصل البسيطة الموجودة في مستوى A هي qui وque وou ودون. إذا qui que ou دون. إذا الN T لا تلفظ دون، وهناك شدة على الدي دون أو. إذا دون. إذا الكثير منا قد لا يفرق بين استخدام كي وكي، ومتى نربط الجملة مع كي ولماذا نربطها مع كي ولا نضع كي. إذا هذا الفيديو البسيط سوف يوضح لنا هذه الإشكاليات والحلها، وهذا الموضوع يعني بالأحرى ليس فقط لمن هم في مستوى وإنما أيضا لمن هم يعني فوق هذا المستوى، لأننا يعني مع مرور الأيام ننسى القواعد، نتحدث بها ولكننا لا نعرف أو ننسى قواعديا، ولذلك فهذا الفيديو هو مهم أيضا للجميع. لنأخذ أول الضمير الوصل وهو كي، ولاحظوا أننا هنا سوف نستخدم ثلاثة ضمائر وصل فقط، لأن الدون هو نوعا ما معقد، يعني استخدام ضمير الوصل دون يعقد ويعقد الجملة ويعقدنا أيضا. لذلك وضعته أنا في فيديو خاص فقط به، وسوف نشرحه في الفيديو القادم بشكل انفرادي. إذا سوف نتناول كي وكو وأو. إذا أولا ضمير الوصل كي. إذا ضمير هو وضمير وصل نستخدمه لكي لا نكرر ذكر الاسم مرتين. إذا عندما تكون هناك عندنا جملتين يعني نضطر لذكر الفاعل مرتين، الاسم مرتين، إذا هو ضمير وصل نستخدمه لكي لا نكرر ذكر الاسم مرتين، وقواعديا يكون فاعلا. إذا كي يحل محل الفاعل عن من؟ عن أشخاص أو حتى عن أشياء. نأخذ مثال بسيط نقول c'est le garçon parle 4 langues. إذا c'est le garçon هذا هو الولد، les garçons parlent 4 langues الولد يتحدث 4 لغات. إذا عندنا جملتين والفاصل بينهما نقطة، فإذا نحن ممكن أن نربط هذه الجملتين بضمير وصل فتكون جملتنا يعني أكثر أهمية، ولكنها تتعقد طبعا تتعقد لأن الجملتين بسيطتين. c'est le garçon parle 4 langues، يعني مثلا مثل ما نقول في اللغة العربية يعني هذه مثلا هذه هي السيدة، هذه هي السيدة أو هذا هو الرجل. السيدة تدعى ماري أو الرجل يدعى مثلا حسام مثال. إذا هذه هي السيدة ممكن أن نربطها
مع بعض فنقول هذه هي السيدة التي تدعى ماري. إذا نحن استخدمنا كلمة سيدة مرة واحدة فقط بدل استخدامها مرتين. لاحظوا في هذا المثال سي لي غارسون، إذا عندنا هنا لو غارسون، وأيضا في الجملة الثانية لو غارسون بارل 4 langues، لو غارسون مكرر عندنا. إذا سوف نطبق على هذه الجملتين ضمير الوصل كي لكي لا نكرر كلمة لو غارسون. وهنا لي غارسون موقعه الإعرابي هو الفاعل، لو غارسون بارل. إذا من الذي يتحدث؟ لو غارسون. كي بارل؟ لو غارسون. إذا هو الفاعل. إذا سنقول سي لي غارسون الجملة الأولى، كي الذي parle 4 langues. إذا سي لي غارسون كي parle 4 langues. هذا هو الولد أو هذا الولد الذي يتحدث 4 لغات. وهنا كي تحل محل السجي، إذا هو السجي والفاعل. إذا هي أخذت محل لو غارسون في الجملة الثانية، ووضعنا بدلها بدل لو غارسون بدل أن نكرره وضعنا كي ومحلها الإعرابي هو فاعل. نأخذ مثال آخر، مثلا نقول le train part à 8 heures du matin. إذا le train part à 8 heures du matin، القطار ينطلق الساعة 8 صباحا. ونقول في الجملة الثانية le train est express، إذا القطار سريع. إذا في الجملة الأولى القطار ينطلق الساعة 8 صباحا، والجملة الثانية القطار سريع. ممكن أن نربطهم مع بعض، فنقول القطار الذي ينطلق الساعة 8 صباحا هو سريع. لذلك في اللغة يعني ممكن بالفرنسية أيضا نقول le train qui part à 8 heures du matin est express. إذا هنا le train qui، إذا كي هنا حلت محل تكرار اسم le train. إذا نحن لم نستخدم مرتين لو تران وإنما مرة واحدة. لماذا؟ لأن استخدمنا ضمير الوصل كي وهو في موقع الفعل. نذهب إلى كو. إذا هي ضمير وصل أيضا، ولكن يحل محل المفعول به المباشر. إذا مفعول به المباشر الذي أخذناه في موضوع لوحده وسميناه COD complément objet direct. إذا مفعول به مباشر. إذا ك نضعها أو هي تحل محل المفعول به المباشر للأشخاص وللأشياء. وأيضا ك نستخدمها لكي لا نكرر ذكر المفعول به المباشر مرتين. نأخذ مثال، سأقول j'ai lu le roman de Victor Hugo. إذا j'ai lu le roman de Victor Hugo. j'ai acheté le roman. إذا أنا قرأت. إذا جملتنا مبنية بصيغة الباسي كومبوزي j'ai lu، واللي هي le participe passé للفعل lire. إذا j'ai lu قرأت le roman رواية de Victor Hugo. الجملة الثانية j'ai acheté le roman، أنا اشتريت، أيضا مبنية بصيغة البيرفكت. إذا بصيغة الباسي كومبوزي، عفوا البيرفكت باللغة الألمانية. إذا بصيغة الباسي كومبوزي j'ai acheté le roman، أنا اشتريت الرواية. وبمناسبة الحديث عن فيكتور هيغو، أود أن أقول أن فيكتور هيغو هو يعني شاعر أولا قبل أن يكون كاتب روايات، وله دواوين شعرية كثيرة، ولكنه مشهور في خارج فرنسا يعني كاتب رواية. هو ولد في مدينة بيزانسون في سنة 1802 وتوفي في سنة 1882. من أشهر رواياته في خارج بلده التي اشتهرت وتحولت إلى أفلام سينمائية منها هي البؤساء. يعني أغلبنا سمع به البؤساء، أو ما يسمى باللغة الفرنسية les misérables، البؤساء. وأحدب نوتردام، نوتردام دو باريس، إذا فيكتور هيغو كان راوي شاعر
ويعني مؤلف روايات مشهور جدا. جي لي لو رومان، أنا قرأت الرواية. دو، رواية من؟ دو فيكتور هيغو. إذا قرأت رواية فيكتور هوغو. جي أشتي لو رومان، إذا أنا اشتريت الرواية. لاحظوا أننا عندنا لو رومان مكررة عندنا مرتين، وهي إعرابيا واقعة في صيغة المفعول به المباشر. لماذا المفعول به المباشر؟ لأنها جاءت مباشرة بعد الفعل أشتي. لاحظوا جي أشتي لو رومان، إذا هي جاءت مباشرة بعد الفعل، إذا هي إعرابيا مفعول به مباشر سي او دي. إذا سوف نحذف لو رومان ونستخدم كو. إذا ستكون جملتنا جي لي لو رومان دو فيكتور هوغو que j'ai acheté. إذا أنا قرأت رواية فيكتور هوغو التي اشتريتها. لاحظوا هناك فرق في استخدام، وهذه ملاحظة مهمة جدا جدا لكم. هناك فرق في استخدام بين استخدام كي وكي. كي سوف تسبق الفعل. إذا كي، لاحظوا هنا c'est les garçons qui parlent. إذا كي تسبق الفعل، أما كي فهي تسبق الضمير أو الاسم. أين الضمير هنا؟ هو جي أشتي. إذا جي أشتي تسبق الضمير أو الاسم. إذا هذه الملاحظة مهمة جدا. نستخدم كي قبل الفعل ونستخدم كو قبل الضمير أو قبل الاسم. إذا جي لي لو رومان دو فيكتور هوغو كو جي أشتي، التي اشتريتها. الآن نتحول إلى ضمير وصل آخر وهو أو، وهو ضمير وصل يحل محل المكان والزمان. إذا نحن نستخدم أو لربط جملتين للدلالة على المكان أو الزمان. نأخذ مثلا ذلك فنقول voici la maison, j'habite dans cette maison. إذا عندنا جملتين هنا. إذا voici la maison، هذا هو البيت. j'habite، أنا أسكن. dans cette maison، أنا أسكن في هذا البيت. إذا عندنا la maison مكرر في الجملتين الثانية. هنا معرف بلا، وهنا معرف باسم إشارة. إذا pronom démonstratif cette maison. إذا أنا سوف أحذف maison حتى أستخدم مكانه ضمير وصل، فأقول voici la maison où j'habite. هذا هو البيت الذي أنا أسكن فيه. voici la maison où j'habite. إذا où هنا تستخدم للمكان. والآن سوف أعطيكم مثالا où يعني نستخدمها للوقت أيضا، لأنه هنا قلنا للزمان أو للوقت. مثلا نقول il y a beaucoup de gens dans la gare. إذا il y a beaucoup de gens dans la gare، هناك الكثير من الأشخاص في المحطة. à l'heure où j'arrive. à l'heure في الساعة التي أنا وصلت فيها إلى المحطة. إذا في الساعة التي وصلت فيها إلى المحطة هناك الكثير من الناس. إذا il y a beaucoup de gens dans la gare à l'heure où j'arrive. في الوقت أو في الساعة أو في اللحظة التي أنا وصلت فيها إلى المحطة. وكذلك ممكن أعطيكم مثال إضافي آخر على كو الذي قلنا يسبق استخدامه للضمير أو الاسم. فأقول مثلا j'ai acheté une voiture. أنا اشتريت سيارة. j'ai acheté une voiture. الجملة الأولى. الجملة الثانية la voiture est rouge. إذا la voiture est rouge. إذا j'ai acheté une voiture، la voiture est rouge. سوف أحذف la voiture من الجملة الثانية فأقول la voiture que j'ai achetée est rouge. إذا la voiture que j'ai achetée est rouge. السيارة التي اشتريتها هي حمراء. وك هنا تعبر عن COD مفعول به المباشر. إذا
هذا يعني مثال آخر على كي. أتمنى أن يكون هذا الموضوع يعني غير معقدا، وأتمنى أكون قد بسطته بأسهل ما يكون. وإلى اللقاء مع دون في الفيديو القادم.